ضربت خالي الزبير بحديدة للراس، جبتو ارض ارض تبع الاخر. واحد الخطرة خالي الزبير صارت accrochage مع جدي، كحلة دار جدي. جدي يا صاحبي قال له انت ما تخلص لا الماء لا الغاز لا électricité، ما تقضي خبزه ما تدخلها للدار، جدي ما يعجبكش الحال. جدي سمع هضره بلي كان يحوس على الورث، قال جدي بيع الدار وقسم منه وكل واحد يروح في صفة. جدي هذا مريض ولا هبل، قريب قلت له. المهم كي حوزوا من الدار راح يجي دار اختو اللي هي يما، يسمى يجي لدارنا. يا لطيف، خالي الزبير ملي جا لدارنا هو يتالف فيا، بابا هو حصل فينا، زاد جا هو يعيش معانا، ماكل شارب راقد. وخالي الزبير يزيدو في الليل يقلب كاع كوزينه، parce que يجوع بزاف في الليل، تقول فار، ما يخلي حبه بصل ما يخلي حبه طوماطيش، تسمى بالمسيح. تسمى بابا غدوه من ذاك الصباح لازم عليه يعاود يغني كلش. المهم جلست تسمى بابا تقلق منه، وخالي الزبير جايبها ردافي، جايبها مورايا، يعس فيه مع من الريح. لا لا ما تدورش مع هذا، لا لا هذا خطك منه، لا لا تكيف. كل دور نقوم قاعد مع صحابي يجي يصدم لي ديري فيا، la police ما فيلاونيش، بابا ما فيلانيش. خالي الزبير كل نص ساعة يجي فيني نقدر صحابي، لا لا عندك الدخان عندك شمه، وجدي 2000 3000 يديها. تسمى دوك هذا كيفاه؟ تسمى جدي عاش له حياته وانا جي عاش لي حياتي. كي كنت في دار ماني حرمت عليا صحابي تاع دار ماني، معليش يا صاحبي كاع قال لي ما تدورش معاهم، ولاو كاع ماشي مربيين كاع les voyous كاع. جاو جاب لي واحد وليد صاحبو انوش، يا صاحبي ما قدرتش كاع نتبوطا معاه، السيد قاري انوش يسقاو بالنيوتيلا والكرواسون حتى خبز يابس والمعجون. جا حرم لي كاع صحابي، ولا يروح عند بابا يقول له يا ودي شوف وين قبضهم يدور مع فلان او يتكيف ولا يدير لي المشاكل مع بابا، ولا بابا موسوس مني. بابا حتى كي يشوفني بالدخان يقول ماشي وليديك هو في روحو، خالي ولا يدير لي المشاكل معاه، ولا يتدخل في اموراتي، ولا يصدمني للسيام، يجي يشوف انا نقرا مانيش نقرا. واش سي محمد؟ يا حبيبي حيلي امين الشيطان، وانا وامين الشيطان فرده فرده، تنجم تلبس في basket بلا فرده، هكذا كان امين الشيطان. حبين يحيولي، قال لي ما عجبنيش، قال لي دير طوايش. سي محمد يدخل لدارنا الطفل هذاك ولا يجي لدارنا يحوزو. اوه وانا صابر صابر وخالي وكبير، واش ندير له؟ نضارب معاه ما كاش كيفاه، صابر صابر كيفاش ندير له؟ جازت 15 يوم بابا بدا يكره منه، بابا خلاص مل منه، السي خونا ما يقضي ويزيد ياكل ويشرب ويروح يمسح الدنيا، واش يدير له؟ بابا يحشم حشم باش يحوزو، كاش كيفاه. قال يما، ويما قالت له انا ما نقدرش نقول له، ويما الزبير ما الزبير، يما خلطها في كلش ما خلطهاش في خالي الزبير. ايا واحد ضربه قاعد مع قاعد امين شيطان راح يلعبوا ماتش عند الدار كانت عندنا طحطاحه كبيرة لعبوا فيها بالو. جبت صحابي كاع وخرج خالي الزبير، اخرج قبض البالو قطع البالو ودخل للدار. خلاص حكيت لي لهنا، قلت اليوم ندير له حد، يا انا يا خالي زبير، اليوم ندير له حد. صاي اصحابي قال لك كيف نديرو وكذا، من شافوني تقلقت، قلت لهم محمد دخل روحه بيني وبين خالي، انا نفريحه معاه. دخلت ليه للدار قلت له علاه؟ قال لي جيب لي صحابك تلعب المستخره، ها يقعد واش تلعب عند ديارهم. قلت له بصح واش دخل؟ قلت له عمومي بابا ما هدرش. قلت له انت جاي من طرف الدنيا تهدر، واش راك تحوس دوك من عندي؟ راك جايبها قبل واش خصك؟ إيه، قال لي كبرت وانت تهضر معايا هكذا. قلت له تخرج برا، خرج برا نهضروا، هضروا في الدار. جات يما تقس ما حشم خالك كبير عليك. قلت له ما باش يحشم انا نحشم يما، قلت له من رقها راهو يدير لي هكذا، واش بيها بعيش حياتي. خرجت لبرا بهذاك الزعاف، لقيت واحد باطي حديد كبيرة، حديده خشينه، شكيتها مور portail ودخلت للساحه، بديت نعيط يا الزبير يا الوليه يا اللي ما تخدمش، يا اللي افرك في الجيب ما عندك، يا اللي جدي يحاوزك. خرجت يما كذا، قلت لها يما غير دخل الدار ما تدخليش روحك. خرج خالي الزبير، قلت له come on come on baby come on baby come on. قال لي باك كل نلحق لعندك. قال لي ضربك ضرب مبرح، قال لي دير وجه يماك. قلت له ما كاش الوجه، اروح اروح انا نستنى فيك، come on baby come on اروح. خالي الزبير جاي ويقول لي السور، ونقول له اروح، ويقول لي marche arrière باش نحكي ال portail. هو جاي يقول لي نضربك، اروح نضربك، وانا نقول له اروح اروح اضربني اروح اضربني. خالي الزبير جاي، لحقت على ال portail، حبست ركبت الحديدة هذيك وصحابي كانوا كاع برا. خالي الزبير لحق عندي قال لي روح، قلت له attaquer، قلت لي المسخره يا الجايح. تفو عليك. قال لي تبصقني؟ قلت له نبصقك الله يذلك ارواح. ولا خلاص كنت بلا rage، كنت بلا rage. غزرت مورايا ونلقى بابا جاي. بابا حبس، غزر فيا غزر فيا، حسيته باللي قال لي attaque، حسيته كره منه. شوف خالي زوبير لحق لعندي، نجبد الحديدة هذيك ونضربو بها للراس، قضي امره. تشلخ في راسو، راسو طرطق شغل حبه كرومبيط، طاح في الارض دمو مات. غزرت هكا بابا ما لقيتوش، بابا قلع، بابا راح يديفيلي وصحابي كاع هربوا، بقيت وحدي. يما خرجت، خالي زبير طايح في الارض، واش درت؟ قتلتو. قلت له ما حبش يحشم، قلت له دوك نزيد نقتلو، خليني نزيد نضربو. قالت لي روح. خلاص ضربته، طلعت لي واحد la rage ماشي انا كاع، ماشي انا. خرج عمي لقاه طايح في الارض، دمو مات فيه راسو. انا قلعت خرجت لبرا، عمي عشا شارجا ودا سبيطار يتخيط. لقيت بابا برا، بابا قال لي واش درت؟ قلت له ضربت خالي زبير. قال لي اه قول والله. قلت له والله. قال لي باه ضربته؟ قلت له ضربته بحديدة للراس او طايح في الارض. طب شفنا عمي مخرجوه وخالي مبوطاني ويما راكبه موراه ويما تندب، يا ربي وسرا يا ربي. الله غالب، توقفي مع وليدك ولا مع اخوك؟ خيري انا وليدك كبده ولا اخوك ولا يغرك وليدك؟ لا لا. بابا فرحان، بابا دخل الدار enfin، دخل دارو بعد 15 يوم كبيره، دخل دارو ما لقاش خالي الزبير. قال لي بصح كيف ضربتو؟ قلت له بابا انت ما تقلبنيش بابا. قلت له وين تجي قلبني مع صحابي؟ لا لا. قال لي خالك ما يحشمش، غزيت له. ومن بعد صرات لي ما كناش نستناو فيها كاع، ضربوا ب certificat تاع شهر. وبعد خالي الزبير جا للدار مع يما، انا تخبيت عند بابا في ال chambre. يما دخلت قالت لي هكذا، قلت لها بوك درت؟ قلت لها على بالي واش درت؟ قلت لها ضربته. تضرب خالك؟ يا ربي ضرب خالك. قلت لها parce que ما حبش يحشم. قلت لها باك واش دار؟ قالت لي دار certificat وراح يشكي يشكي. بابا كي يشكي كيفه؟ قال لها certificat شحال فيها؟ قالت له 30 يوم. قال لي غير وجد حوايجك يلا غير فيها. قلت له بابا ما تعاونيش، سلكتك منه. قال لي واش سلكني عاود ولا؟ قال لي دوك يريح انا، دوك يجوا الناس يطلعوا عليه. قال لي هكذا هكذا علمتك. قلت له بصح بابا ضربته. قال لي واش ضربته؟ قال لي قصت حصلتني. قال لي دوك يجي يقول لي هنايا في داري والضياف تما نزيد نصرف مصروف زياده. وبعد سمعت جدي وماني جاو، ماني الله غضبت عليا، بصح جدي فرح. جدي ملي جاو يعنق فيا ويسلم عليا، استعرب بيك. قال لي ما قريتو خالك؟ قال لي بصح خالك ما حبش يحشم. قلت له جدي كاينه حاجه، قلت له راح يشكي بيا. مزية ربي جدي كان يبغيني. جدي قبض له ديك ال certificat شلخالو الاربعه، قال له شوف حال عينك تشكي به. قال له تشكي به ماني ذنبك ما راك وليدي قلت لك. وخالي كان يخاف من جدي، قال له c'est bon غير فتح حوايجك عاد ولي الدار، هيا انا سمحت لك. قال بصح تبرا ديما تخدم. حياك الله يا جدي، الله يرضى عليك. هذاك النهار خالي الزبير ما زاد شافني، ما زاد شتو، ما زاد جا عندي، ما صح عنده، ما تلاقيت به، ما تلاقى بيا، طفيت له الضوء.